السلام عليكم البنات. اليوم راجلي كيسوق، انا حنا في لابواتو لا كغون بواتور ديال راجلي، وانا قلت زعما غنصور لكم شي شويه لان ملي كنسوق انا ما نقدرش نصور لكم. انا غادي لبواسي نمشي نتقدم بواسي ان شاء الله، وغاديه تباوني ان شاء الله يا رب العالمين. انا غندخل في لوتوغوت نصور لكم شويه الطريق شويه، فوالا هادشي اللي كاين. البنات اللي كيتعلموا لا كوندويت، حنا في واحد الرامبوان هنايا، عودنا بلي ماي وغندخلوا في رامبوان، غادي ندخلوا في لوتوغوت. دابا الرامبوان البنات هنا في لا فرونس كنسيديو اغوش، يعني على اليسار، حنا كنخلي مول اليسار هو اللي كيفوت ياك. ودابا حنا غاديين داخلين ان شاء الله لوتوغوت اتريز، لوتوغوت اتريز اللي هو ساكن في فرنسا راه يعرفها، ماشي كاع ساكن في فرنسا. هاد لوتوغوت وقيله المسامحه الراجل اللي كيسوق كيقرا القران، اللي كيعجبو القران راه يعجبو الحال، القران راه هو كل شيء ان شاء الله. احنا داخلين، ملي كندخلوا لوتوغوت البنات ملي خصكم ديروا لاتونسيون بزاف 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 بزاف. نتوما على هاد الغوات وكتسيديو لهادوك اللي كيجيو، كتعرفوا لوتوغوت لان الناس كتجي بالزربه، لي بواتو كيجيو زربانين بزاف، وخصكم تسيديو مليح حتى يتخوى الطريق، وعاد واخا كاع ولا عامر الطريق تقدو كاع توقفوا في الادغوات ديالكم لاين دخلتوا. دابا احنا دخلنا، كتدخلوا على بروميير ديالكم اللي كتشوفوا الطريق خاويه، عاد كتدخلوا عندكم. عرفتوا راه لا كوندويت راه خص يكون فيها العقل، يكون فيها المورال، ولا ما فيهاش العقل راه ما فيها والو. يعني الانسان كيسوق لابواتو كيحيد كلشي داكشي اللي عنده في راسو، كيلها غير مع لابواتو والسلام مع الطوموبيل وصافي. دابا راجلي هو كيديباسي لان كاين واحد الكاميون كبير في لوتوغوت، كاين هاد الطريق الاول بروميير فوا كيشدوها بزاف في نص النهار، كيشدوها بزاف لي كاميون. هو ديباسي عاود تحتيه مزيان، تيكون الطريق ديالك خاوي، عاد ديباسي ماشي تهزي لابواتو ديباسي، راه كاين ناس موراك، كاين لي بواتو موراك. اي فوالا دابا نيت حتى نشوفو الطريق عاوتاني خاويه لقدام. راجلي هو فيه لي بيتيس، كيبغي فين يمشي الطريق الخاوي، لان هاد الطريق دو بوا دوزيام فوا، هذا راه انتيغدي باش ديري فيه، باش تمشي فيه نورمال هي لا دغوات ياك. ولكن في الصباح فاش كيكونوا الناس كيمشيو للخدمه داك الساعه هاد لا دغوات كتكون عامره، وتقدر تمشي على الدوزيام لان كيكونوا عامرين. اللي كيزرب يمشي للطروازيام يدير ديباسمون، هذيك لا طروازيام كيديباسي الانسان فيها وصافي، متقدوش تمشيو فيها نورمال. لا نورمال انا كنقول لكم بصراحه كنمشي غير بشويه. دابا ملي كنت كنخدم كنت كندير داك 130 داك 120 100. والبنات ملي كتكون شي لا سورتي هكا تخرجوا شي مكان كتماركي لكم، بحال دابا حنا غادي لبواسي غادي نشوفوا لا سورتي من بعد من قريب يعني قبل، ومن بعد عاد نشوفوا لا فليش فيها لا سورتي. وخصكم تنقد قبل ديروا لاتونسيون بان غتخرجوا من داك لا الاخرى، داك الطريق الصغير اللي غادي تخرج داك المدينه، بحال هاد الطريق هذا غادي تخرج ليميرو، وكتشوفوا ليميرو قبل. دابا كاع ما كيبان راه هو تيبان لكم حتى ليميرو حتى هنايا، ها نتوما تشوفوا بان لكم ليميرو. دابا حنايا غادي نخرجوا لهداك المكان اللي هو مول، كنديروا 20 مينوت من دارنا حتى لبواسي. بواسي هي فاين المدينه اللي كنت سكنت فيها قبل ما نجي هنايا، سكننا فيها شي 15 عام البنات، تما كاع كبروا ولادي. فاش جبتهم من هنا كانوا عندهم، الكبيره كانت عندها 17 عام، الصغير كان عنده مراد كان عنده واقيلا 5 سنين. فوالا فاش جينا ليماي الاخرين واحد كان عنده 12 عام، واحد كان عنده 16 واقيلا 15. فوالا فاش جينا للدار ديال ليماي. دوك دابا حنايا غادي ان شاء الله غنديروا لا سورتي ديال بواسي، ومن تما غندخلوا في المدينه وغادي نمشيو. فوالا نمشيو نتقداو. هانتما قدامنا دابا هنا البوشون اللي كيكون البوشو هكا، وكيكون لي كاميون من هنا، لي بواتو من هنا. احنا دابا دوزنا للطروازيام فوا الطريق الثالث باش ندوزو هاد لي كاميون، لان هاد لي كاميون تا هما راه فيهم باسلين. شتو كيجيو دوزيام فوا ما عندهمش الضوء عليهم، فيهم الحسد، كيدوزو بعضياتهم. كيشوف واحد الكاميون ثقل الاخر يقول لك لا انا ما غاديش نستناه. دوكا هو الطريق راه خاوي، وغير هما كيتمش كيديروا شي كيدوز شي.
ودابا حنا دوزنا دوك لي كاميون ولقينا الطريق خاويه وكنديروا لاتونسيون حتى لا غونطري ديال لوتوغوت، لان ملي كندخلوا في لوتوغوت ماشي غير ملي كنسدد داك الساعه كتكون لا غونطري كيدخلوا الناس من جهه اخرى، هذه كتكون الدنيا عامره وكيكون الناس غالونطيين زعما تنقصوا حتى كيكون دي بتي بوشون، كيكون شي حاجه هكا، كيكون الدنيا تعمرات. خصكم تمشيو على راحتكم على حسب داك كيف كيتمشى البلاك. شوف البنات الطريق اخو اللي كيجيو منه عامر بالناس، يا دي بوشون ولا كاين لي طرابو خدامه في الطريق. شفتو راه لومبولونس خصها دوز، هي لومبولونس، انا لومبولونس دوز بين لي فواتور ودوز، يعني كتكون عنده شي حد مريض. وشوفي البوشون عامره الدنيا. ملي كنلقاو هاد البوشون البنات راه كنبقاو بزاف في الطريق. انا ملي كنت خدامه واحد النهار لقيت 4 سوايع في الطريق، لحقت الخدمه حتى كانت غادي تكمل. نرجع لكم الطريق ديالي، هذاك عامر. لي زومبولونس هما اللي كيفوتوا لان كياخذوا المرضى، هما لي بولونس كيفوتوا. ودابا حنايا كاينه واحد لا سورتي ديال بواسي غادي نخرجوا منها، غادي نخليو لوتوغوت ملي تكون نكملوا اللي غادي لباري. هاد لوتوغوت كدي لباري، كدي لسان جيرمان، كدي مي غادي بيتا ويقع لوتوغوت لسان جيرمان، كدي لباري، كدي لكولومب، كدي لارجونتو ياك، كتمشي لورلي، كتمشي لورليو، كتمشي لاي مكان. لوتوغوت تريس كبيره فين كدوز مازال تمشي لليل، تمشي لبلجيك، لوتوغوت تريس كبيره يعني طويله. دابا حنا خارجين، هانتوما حنا خارجين ونقصوا. كيقول لك خصك تمشي مع على 70 ترجعي ل 50، لان دابا من تما كيدوزوا الاخرين. حنا غادي نمشيو عند واحد الرامبان وندورو ونعاودو فين بغينا نمشيو، المدينه اللي بغينا نمشيو فيها البواسي. هو حنا دابا هذا راه كيتسمى اورجوبال. حنا غاديين للبواسي ولكن ماشي الفيلاجات شي حداشي. صافي البنات حنا هو غاديين لبواسي، هذا كان اورجوبال وغاديين لبواسي. هنايا لا فيل دو بواسي، خرجنا من لوتوغوت. شوفوا الربيع راه مازال دابا راه علينا غادي يكمل لوطون، يعني الخريف. غادي ندخلو في ليفير، في البرد. انا حنا البنات هو البواسي، هذيك لا كاتدرال. حنا غير في الدخله ديال بواسي غادي نسيو نحطو لا فواتور هنايا حيت عندنا واحد لو رونديفو. فوالا حطيو لا فواتور غير هنا لان كتكون الدنيا عامره. هاد المدينه هنا كنت ساكنه اكوتي في لاكودري، المغرب ديالنا كان بواسي. هذا هو العسل القرشي. والبنات جيت ليدل، هانتوما سيدي علي مادلين، كلشي زوين لي بيتزا، الخبز، كلشي الشوكولا. هادوك الصغار وكيدير هاد الكبار، يعني مثل هذا جوج، هذاك من جوج. كاين واحد سميتو غتسربي بيه. نتوما تشوفوا راه كاين دي كرواسون، كاين دي كاع شوكولا. سيسورو ميديرش سيسورو دوك غالي. كنشوف هادشي انا كندور معكم. هنا كاين اللحوم ديالهم، هنا شي حاجه بعضها. كاين البلاستيك اللي بغا ياخد عارف كونجيلاتور ولا شنو كولو الفيلم سي با. عندك كاين لي زوتي تاع
هنا البنات كاين داكشي داك. هنا كاين هاد المقلات والله الا زوينين، دي فوا كناخد من دوك المقلات الكبارات. هادو البنات 11 €، ولكن زوينين تقال. واللي بغى ياخد هادشي صغير هادو اورو. انا هادشي كلشي عندي €99. المقلات الصغيرات هنا فوق، مقلات صغيرات كاع. هادشي راه زوين غليظ. انا غو 99 فيه كلشي، فيه لالوش، فيه هذا، فيه كلشي لي زاكسيسوار كيمشيو اونصومبل. فوالا زوينين. هادو ماشي كنسمي خاص زعما هاد لي بواط بلاستيك، ولكن بلي كولور. اللي بغا ياخد شنو هادشي السمطة ولا التيشيرت كيكون واقيلا فيها. هادو ميديكال واقيلا نتاع البابي ولا شنو هادشي كيديرو سيبا كومبيان. انا ما عرفت ما مكتوبينش، وكان هادشي غالي. هادي التيبول ولكن راه صغار ماشي كبار، هما صغار كطوبو. وكاين هاد السوايع مكانة زوينة مع فيها سناسل معاها دايرين ليها 9 €، يعني 10 €. وتاخدي كلشي اللي بغيتي هنا، مكانة وسناسل. هانتوما 10 €. زوين ماشي زعما حاجة زوينة، حاجة ديالهم ما بيهاش لا الدي لا بيدي لا كلشي. كاين لي كيلوط حطوهم ب 9 € لي كارت. سي الصغر لو كارت سليب ميني. وكاين هاد السراول هادو حطو ليهم الصول شوية، منعرفش شحال باش حطوهم. وي كاين لي فيست، كاين داك القاع داكشي ديال نوغل، داكشي ديال نوغل. من هنا راه كاين لي غوغو مزيان، كاين هاد غوغو لا زوين، فيه الماء ديالو واقيلا والله ما عرفت. هانتوما تشوفوا الغوز